ابص على الثلاثه اليميشن، يا ترى ايه؟ الصوره بقى مركزه على البرين ستيم وان بارتيكولار في الحته بتاع الفيلا اوبلونجاتا، والانيميشن طبعا موجودين يمين والشمال. الثلاثه اليميشن اسميهم بيراميد واولف وانفيريور سيربيلار بودانكل. يبقى الثلاثه اليميشن اسميهم كده بيراميد واولف وانفيريور سيربيلار بودانكل. كلمة بيراميد لأنه هرم الشكل عامل زي الهرم، وإن كان هرم مقلوب شوية. كلمة أولف يعني زيتونة. كلمة انفيريور سيربيلار بودانكل، كلمة بودانكل في اللغة عندنا تعني دعامة أو ساق. يبقى كلمة بودانكل يعني دعامة أو ساق. لأن إحنا إن شاء الله كل ما هنمشي في البرين ستيم هلاقي إن في 3 بودانكل طلعوا من كل حتة في البرين ستيم. الميد برين يطلع منه بودانكل، والبونز طالع منه بودانكل، والمضلة طالعة منها بودانكل. يبقى أكيد ترتيبهم سوبيريور وميدل وانفيريور. والبودانكل دول رايحين لفين؟ ورايحين للسيربيلم. يبقى السوبيريور سيربيلار بودانكل طالع من الميدبرين، ميدل سيربيلار بودانكل طالع من البونز، انفيريور سيربيلار بودانكل طالع من المضلة والمنجاتا. وده النقطة بتاعتنا. يبقى الثلاثة انيميشن اللي هم موجودين بالترتيب اسميهم بيراميد واوليف وانفيريور سيربيلار بودانكل. يبقى انا الثلاثة انيميشن موجودين يمين والشمال زي بعضهم، بيراميد واوليف وانفيريور سيربيلار بودانكل. بيراميد اوليف انفيريور سيربيلار بودانكل. طب يا ترى ايه اللي موجود تحت كل واحد فيهم؟ وده اسمه بيراميد صحيح. يا ترى تحتيه فيه ايه؟ انا هرجع كده سنة شوية للنيورو هيستولوجي مش النيورو اناتومي، وابص على تركيب اي نيرف كان عامل ازاي. زي ما انتم عارفين او هتعرفوا اكيد يعني، مش عارف درستوها كلها ولا لا، اي نيرف مكون من سيل بادي واكسون. طبعا الدكتورانس فوق. يبقى اي نيرف النيورو وحده تكوين النيرف سيستم مكون من سيل بادي واكسون. سيل بادي اللي هو موجود فيه الحاجات اللي تعرفوها، مايتوكوندريا واتش ابريتاس ورافيك بلازميك ريتيكولم بيسل جرانيولز، الكلام الفارغ يعني. والاكسونز يبقى احنا عندنا سيل باديز وعندنا حاجه اسمها اكسونز. لو انا جبت مجموعه من السيل باديز وحطيتهم جوه السي ان اس هطلق عليهم كلمه نيوكليوس. يبقى كلمه نيوكليوس group of cell bodies inside CNS، ودايما يدوني لون رمادي شويه. ولو انا جبت نفس المجموعه من السيل باديز وحطيتهم outside CNS هطلق عليها كلمه جانجليون. يبقى كلمه جانجليون وزنا ومعنى زي كلمه نيوكليوس، بس الجانجليون هو سيل باديز outside CNS، والنيوكليوس هي مجموعه من السيل باديز inside CNS. لو انا جبت مجموعه من الاكسونز وحطيتهم كلهم جوه الCNS اطلق عليها كلمه تراكت. يبقى تراكت مجموعه من السيل مجموعه من الاكسونز inside CNS. outside CNS يبقى ده النيرف العادي زي مثلا كلمه ميديا نيرف او النر نيرف، بس مش عايز اتكلم على تفاصيل قوي يعني ميديا. يبقى باختصار الاكسبريشن اللي دايما هنستخدمها في النيورو اناتومي كلمه نيوكليوس وتراك. لما اقول كلمه نيوكليوس هي على جروب اوف سيل باديز انسايد CNS. لما اقول تراك هي مجموعه من الاكسونز انسايد CNS. يبقى انا لو رجعت هنا وببص على البيراميد، ادي البيراميد. ايه البيراميد ده؟ الاقي جيب ليها الاقي فيه تراك نازله. التراك هي عباره عن مجموعه من الاكسونز. التراك دي بطلق عليها كلمه بيراميدال تراك. يبقى عندنا هنا اول حاجه يبقى عندي انيميشن اسمه بيراميد، والبيراميد ده جيب ليها فيه تراك. التراك ده بطلق عليها كلمه بيراميدال تراك. ده سكشن
سكشن من سكشن الهيستولوجي اللي ان شاء الله هتاخدوه في اخر سنه ثانيه. والسكشن ده لو جيتوا بصيتوا عليه في المجله والمجله هتلاقوا الثلاثه انيميشن اللي انا كنت لسه حالا بقول لكم عليهم. ده اسمه بيراميد، وده اسمها اوليف، ودي اسمها انفيرور سيرفيلر بلاك. دي للبيراميد الاقي فيه تراك موجوده اسمها بيراميدال تراك. يبقى اول انيميشن موجود عندي اسمه بيراميد، ودي ليها فيه تراك بطلق عليها كلمه بيراميدال تراك. جنب البيراميد على طول بلاقي في عندي اوليف، ثابت اوليف علشان تشبه الزيتونه. المره دي الاقي دي ليها فيه نيوكليوس موجوده. النيوكليوس هي مجموعه من السيل بادز انسايد سيلز، والنيوكليوس دي اسمها inferior olivary nucleus. اكيد في نيوكليوس ثانيه someday هناخدها اسمها superior salivary superior olivary nucleus. يبقى عندنا هنا الجيب والاوليف في نيوكليوس اسمها inferior olivary nucleus. بقى عندي دلوقتي تو elevation. elevation الاولاني اسمه بيراميد، والجيب ليها فيه تراكت اسمه pyramidal tract. اثنين الاليفيشن الثالث اوليف، ودي ليها في نيوكليوس اسمها inferior olivary nucleus. طب يا ترى ثالث حاجه البنانكل ده. البنانكل ده يحتوي على 10 تراكس. في 10 تراكس بيبقى موجودين فيه. ما عندناش ديتيل تراكتولوجي هناخدها، لكن في 10 تراكس يا اما طالعين من السباينال كورد واصلين لغايه السيربيلم او ماشيين من المدلل للسيربيلم. يبقى باختصار بقى عندي في 3 انيميشنز موجودين ترتيبهم فروم ميديال كولاترال بيراميد واوليف وانفيرور سيربيلر بلاك. البيراميد جيب ليها في تراك اسمها بيراميدال تراك. الاوليف جيب ليها في نيوكليوس اسمها انفيرور اوليفري نيوكليوس. ثلاثه الانفيرور سيربيلر بلاك هو عباره عن 10 تراكس مع بعضهم، يا اما ماشيين بين السباينال كورد والسيربيلم او بين المظله والسيربيلم. يبقى ان شورت الثلاثه اليفيشن اللي موجودين اسمهم بيراميد واوليف وانفيريور سيربيلم بلاكي. البيراميد دي ليها في تراك اسمها بيراميدال تراك. الاوليف دي ليها في نيوكليوس اسمها انفيريور اوليفري نيوكليوس. الانفيريور سيربيلم بلاكي مجموعه من التراكس بين السباينال كورد والسيربيلم او بين المظله والسيربيلم. يبقى دي صوره مكبره جدا للانترولاترال سيرفيس يوريني البيراميد والاوليف والانفيريور سيربيلم بلاك. ودي لقطه ثانيه للانترنال انستراكشن حاجه اضافه للهيستولوجي. دي لكل واحده فيهم البيراميد دي ليها في بيراميدال تراك، الاوليف دي ليها الانفيريور اوليفري نيوكليوس، الانفيريور سيربيلر بلاك مجموعه كتير قوي من التراكس. نرجع لكلامنا، كنا بنتكلم على الانترولاترال سيرفيس وقلنا عندنا فيه 3 انيميشن و3 ديبريشن. ما هم ال 3 ديبريشن اللي هم موجودين؟ عندي فيشر واثنين سانكاي. اول حاجه هي نفس اللقطه اللي موجوده عندي، الاقي فيه فيشر موجود في الوسط اسمه انتروميديان فيشر. ده موجود بين الاثنين بيراميد مع بعضهم. وفي فيشر تاني بين البيراميد والاوليف اسمه انتروميديان ساركس. كويس؟ وبعدين انترولاترال ساركس. وبعدين الاقي فيه ساركس تاني موجود بين الاوليف والانفيريور سيربيلر بلاك اسمه بوسترولاترال ساركس. يبقى عنده انتروميديان فيشر، انترولاترال ساركس، بوسترولاترال ساركس. ترتيبهم موجود ازاي؟ بين البيراميد الاقي فيه فيشر اسمه انتروميديان فيشر. بين البيراميد والاوليف في ساركس اسمه انترولاترال ساركس. بين الاوليف والانفيريور سيربيلر انتروميديان فيشر، انترولاترال ساركس، بوسترولاترال ساركس. طب ربنا حط الفيشر والسرقان دي علشان ده المكان اللي غالبا بيطلع عنه حاجه اسمها كرينيال نيرفز. احنا لسه معلوماتنا تقريبا ليه ما جابتش
مش كل الكريديال نيرفز، احاول بسرعه كده اقول لكم اسامي الكريديال نيرفز، ولو حافظينها يبقى خير وبركه. ايه هم اسامي الكريديال نيرفز؟ انا على فكره بزعل في امتحانات الشكل ان انا اسال اسامي وترتيب الكريديال نيرفز والاقي ان معظم الطلبه مش عارفه. يبقى عندنا ايه هم الكريديال نيرفز؟ رقم واحد اسمه olfactory نيرف، يعني العصب بتاع الشم. يبقى واحد اسمه olfactory نيرف. رقم اثنين اسمه optic نيرف. optic نيرف يعني العصب بتاع الابصار. 3 و4 و6 دول الاعصاب بتاع العين. 3 و4 و6. في عندنا قاعده هتاخدوها ان شاء الله وانتم بتاخدوا الاوربت. القاعده بتقول ان R6 is O4 O3. بقى هو خلاص مبقاش عارف. يبقى القاعده الغريبه دي كويس ناخدها مقلوبه علشان ناخدها. في القاعده O3 مش الأذون طبعا. يعني أرس، يعني معظم العضلات بتاعت العين. معظم العضلات بتاعت العين بتاخد من العصب رقم 3. العصب رقم 3 يبقى بيمثل معظم العضلات بتاع العين، فسميناه اوكيولوموتور نيرف. اوكيولو يعني عين، موتور يعني الحركه، يبقى العصب رقم 3 سميته اوكيولوموتور نيرف لانه بيحرك معظم العضلات بتاعت العين. طيب ده O3 SO4 اللي هو السلفوريك اسيد يعني. SO دي عضله في العين اسمها السوبيريور اوبليك. العضله اللي اسمها السوبيريور اوبليك دي بتتميز ان ليها بكره، التنين بتاعها بيغير الدايركشن على البكره. وكلمه بكره احنا خدناها في الهيومرس السنه اللي فاتت كلمه تروكليا، فاطلقت على العصب رقم 4 كلمه تروكليار نيرف، يعني بيغذي العضله اللي ليها بكره. R6 دي عضله اسمها lateral rectus. lateral rectus بتعمل abduction يعني العين تحدث لبره زي كلمه abduction. فاطلقت على العصب رقم 6 adducent nerve لان بيغذي العضله اللي بتعمل abduction. يبقى ال R6 SO4 O3 دي عضلات العين، والاعصاب اللي بتتحكم في حركه العين العصب رقم 3 اسمه oculomotor nerve. العصب رقم 4 اسمه trochlear nerve. العصب رقم 6 اسمه adducent nerve. يبقى لو رجعنا الكلام ده الثلاث اوهات الاولانيه بتاع اول 3 كرونيال نيرف يبقى olfactory nerve، optic nerve، oculomotor nerve. 4 اسمه trochlear nerve. 6 اسمه adducent nerve. العصب رقم 5 و7 مختصين بالفيس، بس واحد most probably beauty sensation والتاني most beauty motor supply. العصب رقم 5 بيدي 3 توائم، كلمة توأم يعني جيميلاس زي ما خدنا في اللغة superior جيميلاس inferior جيميلاس، وزي ما خدنا في الاسكالب والفيس تراي جيمينال بيدي اوفتالميك وماكسيلاري ومانديبولار. يبقى بيدي 3 توائم. يبقى العصب رقم 5 اسمه تراي جيمينال نيرف يدي 3 وينز مع بعض. اما العصب رقم 7 يدي موتور سبلاي للفيس يعني الحركه الفيس اسمه فيشيال نيرف. بقى عندي من 1 ل7 1 يبقى olfactory optic oculomotor nerve. 4 اسمه trochlear nerve. 5 اسمه trigeminal nerve. 6 بيدي العضله اللي بتعمل abduction اسمه adducent nerve. 7 حركه الفيس اسمه فيشيال نيرف. العصب رقم 8 بطلق عليه كلمه vestibular cochlear. cochlear يعني سماعي وفستيبيولار يعني اتزان، فده النيرف رايح بيدي الانر اير. يبقى ده النيرف الانر اير دي حاجه غريبه جدا، الجزء بتاع الاتزان مع السماعه مع بعضهم، فبسمي النيرف فستيبيولو كوكيولار نيرف، وله اسامي اخرى غير معترف بيها. يبقى العصب رقم 8 اسمه فستيبيولو كوكيولار نيرف. العصب رقم 9
الجي، يبقى العصب رقم 9 لو كتبت 9 دي هي تطلع الجي برضه. ف9 اسمه جروسو فارنجيال. جروسو يعني تانك، فارنجيال يعني بالعروق، يعني بيغذي التانك والبلعوم، يبقى بيغذي التانك والفارنكس، بيدي التانك سنسيشن وبيدي الفارنكس برضه سنسيشن الموتور سبلاي، اسمه جروسو فارنجيال. العصب رقم 10 اسمه فيجاس نيرف. كلمة فيج يعني مبهم، يعني حائر، كويس، لأن العصب ده كويس أول ما طلع حيره، مش المكلفين دول حيرت قلبي معاك كويس، فحيره طلع لقوه موجود، طلع من البرين مشي في الهيد، طلع من الهيد مشي في النك، طلع من النك مشي في السورة، طلع من السورة مشي في الابدومن، بقى مبهم بالنسبه له، محير بالنسبه له. حتى احنا اتعلمنا في الطب كده، لو واحد عنده الم مبهم، يعني احنا لما كنا نبقى صغيرين كده نيجي عيان اقول له انت عندك ايه يا بابا؟ يقول لي انا عندي زي فوران الشطه في الميه. طب تكتبوا ازاي بالانجليزي يعني؟ يقول لك اصل انا عندي الم ومسمع بسرسوب ودني. حاجه ما تتوصفش يعني. يبقى كلمة فيجاس يعني مبهم، حاجة. العصب رقم 11 اسمه اكسسوري نيرف. كلمة اكسسوري يعني اضافة، زيادة. زي ما يجي واحد مثلا رايح يتجوز يقول انا هجيب الاكسسوارات بتاعت الشقة. انا هجيب ثلاجة وغسالة وبوتاجاز وسرير ودولاب وسوعة. دي اكسسوارات الشقة، المهم يبقى في شقة اصلا يعني. فالرغم من الشباب كنتوا لسه صغيرين كويس من الاحلام، كويس نظام اصل كوخ معنى وزير وحصيره، كل الكلام ده على ارض الواقع والحقيقه يعني. مش عايزين نحمد حد يعني. فالعصر ده بيمشي مع الفيجاس نيرف، فبنسميه اكسسوري نيرف. يبقى اسم العصر رقم 11 اسمه اكسسوري نيرف. العصر رقم 12 بيدي موتور سبلاي للطاقه. 9 بيدي سنسيشن للطاقه، عشان كده اسمه جلوسو فارنجيال. لكن 12 اسمه هايبو جلوسال. هايبو مش واطي، هو طبعا واطي شتيمه يعني تحت الطاقه، يعني بيدي موتور سبلاي للطاقه. بقى عندي 12 كرينيال نيرفز. لو انا كنت جاي ببص عليهم الاقيهم موجودين زي ما انتم شايفين في الصوره. يوم ما ان شاء الله هنجمعهم مع بعضينا في الصوره. يبقى عدد الكرينيال نيرفز واحد اكتشفه سنة 1941 وعمل الكلاسيفيكيشن. الحقيقة بعد كده اكتشفوا ان في عصب تاني زيادة، وده مش هتلاقيه موجود في الكتب بتاعتنا. فقعدوا يفكروا عليه نسميه ايه؟ فسموه نيرف اوف زيرو، يبقى العصب رقم زيرو. في ناس يقول لك نيرف اوف 13 زي كلمة الشياطين ال 13 والزعيم بتاعهم رقم 0 اللي بيقرا الالغاز القديمة. المهم يبقى نرجع لكلامنا، يبقى الكرينيال نيرفز 12 نيرف. طيب الكلام ده انا قلته انا مضطر اقول عشان انتوا لسه ما خدتوش في الهيدريك بس. لكن اللي يهمني بالنسبه لي دلوقتي بقى ازاي بيتحطوا على البرين، واهم نقطه بالنسبه لي. العصب رقم 1 و2 كويس بحطهم على الفور برين. يعني ايه الفور برين؟ السيريبرال، المخ. ودي مش اعصاب حقيقيه وهنفهم الكلام ده بعدين. يبقى 1 و2 الاوين الاولانيين متبع السيربرا المخ نفسه. وبقيه الاعصاب بنرتبهم كالاتي: العصب رقم 3 و4 تبع المبرين، 5 و6 و7 و8 تبع الهومس، 9 و10 و11 و12 تبع الهولوجين. يبقى الترتيب بتاع الكرينيال نيرفز عامل ازاي؟ 1 و2 تبع السيربرا، 3 و4 تبع المبرين، 5 و6 و7 و8 تبع الهومس، 9 و10 و11 و12 تبع الهولوجين. يبقى لو احنا رجعنا بقى لكلامنا، عايزين نرجع لكلامنا، احنا كنا بنتكلم عن المظله والمكان عشان ما تسرحوش معانا. وقلنا ان احنا عندنا في 3 انيميشن وفي عندنا 3 ديبريشن. وال3 انيميشن قلنا اساميهم بارد وغلط وانفيرو سيربيلار دامج. ال3 ديبريشن، اول ديبريشن موجود بين التو باردز وبطلق عليه كلمه
اسمه ايه؟ انتروميديان فيشر. تاني انوفيشن موجود بين البيراميد والاوليف اسمه انترولاترال سيركس، وطالع من انترولاترال سيركس، وطالع من الانترولاترال سيركس الروتلتس. كلمة روتلتس يعني الجذور، كلمة روت جدا، لكن لو جذور بقى فروع صغيرة كتير اسمها روتلتس. الروتلتس بتاعت العصر رقم 12، انا قلت لكم العصر رقم 9 و10 و11 و12 كلهم مهمين تبع الفن والمكان. يبقى عندنا هنا من الانترولاترال سيركس طلع الروتلتس بتاعت الهايبوجلوسال نيرف. بعد كده عندي البوسترولاترال سيركس اللي بين الاورب والانفيرو سيريبيلار دانكل، طلع الروتلتس بتاع 9 و10 و11. 9 اسمه جلوسوفارنجيال نيرف، 10 اسمه فيجاس نيرف، 11 اللي هو الكرينيال اكسسوري نيرف. يبقى باختصار بقى الانترولاترال سيرفيس في 3 انوفيشنز 3 ديبريشن. ال 3 انوفيشن اسمهم بيراميد واوليف وانفيريور سيربيلار دانكل. وال 3 ديبريشن اسمهم انتروميديان فيشر، مفيش حاجه طالعه منه. التاني اسمه انترولاترال سيركس. الانترولاترال سيركس موجود بين البيراميد والاوليف، وبيطلع منه الروتلتس بتاعت الهايبوجلوسال نيرف. الهايبوجلوسال اللي هو العصب رقم 12. بعد كده عنده البوسترولاترال سيركس، والبوسترولاترال سيركس طلع منه الروتلتس بتاع 9 و10 و11. 9 اسمه جلوسوفارنجيال، 10 اسمه فيجاس، 11 اسمه اكسسوري نيرف او كرينيال اكسسوري. يبقى اختصار الكلام اللي موجود عندي اهي الصوره هنا بتوري لي الروتلتس، ادي الروتلتس بتاع 12 هايبوجلوسال، هنا الروتلتس بتاع 9 و10 و11. 9 جلوسوفارنجيال، 10 اللي هو الفيجاس، 11 اللي هو الكرينيال اكسسوري. يبقى باختصار شديد جدا الانترولاترال سيرفيس في 3 انوفيشن 3 ديبريشن. 3 انوفيشن اسمهم بيراميد واوليف وانفيريور سيربيلار دانكل. 3 ديبريشن اسمهم انتروميديان فيشر، انترولاترال سيركس، بوسترولاترال سيركس. الانترولاترال سيركس طلع منه الروتلتس بتاعت الهايبوجلوسال نيرف، البوسترولاترال سيركس طلع منه الروتلتس بتاع 9 و10 و11. يبقى دي لقطة نهائية للسيرفس اللي اسمه انترولاترال سيرفس. طيب لو انا جيت قلبت الدنيا بقى موجودة عندي من ورا، هلاقي في عندي ايه؟ هلاقي في عندي posterior surface. هنا ان شورت ايه الصورة دي عايزة تقول ايه؟ الصورة دي ان شورت قوي وده لسه ليها وقتها ومحاضرتها، بس هشرحها ان شورت عشان اوصل للفكرة بتاعتي. اول ما النيرفس سيستم في الامبريولوجي ستارت الديفلوبمنت بتاعه كان عامل زي الورقة، فبيسموه نيورال بليد. وبعد كده شوية بقى اسمه نيورال جروف، وبعدين شوية بقى اسمها نيورال تيوب. يبقى عندنا هنا مع الديفلوبمنت بتاعي البليد ده عبارة عن نيورال تيوب، لكن اللي يهمني ان احنا نركز ان جوه النيورال تيوب فيه ايه؟ كابج، شايفينه ولا لا؟ جلا هطلع الاجمل اكيد. يبقى فيه كابج موجود جوه. يبقى جوه النيورال تيوب فيه كابج موجود. النيورال تيوب ليه؟ الجزء اللي فوق يعمل لي البرين والجزء اللي تحت يعمل لي السباينال كورد. انما لا زال جوه البرين والسباينال كورد فيه كابج. الكابجز دي في بعض الاحيان تكبر وتعمل لي حاجه اسمها فنتريكلز. وكلمه فنتريكل يعني الحجرات الكريمه. لو واحد قال لك كده يبقى بالك فكر ثواني تكسب دقايق. ما هي الحجرات الكريمه؟ هي فراغات موجوده جوه البرين والسباينال كورد. فاللقطه دي باختصار لقطه مش لميكي ماوس ولا حاجه ولا غيره، دي لقطه كده خدتها علشان اتخيل الناس. الاقي عندي ده مثلا فور اكزامبل اسمه السيربرام، الاقي جواه في كابج موجود.
الحته اللي موجوده في الوسط دي اسمها داينكيفالون. ايه الداينكيفالون ده؟ يعني الثالاموس مشتقاته. الاقي جواها كابتشي موجود. لو نزلت على البرين ستيم الاقي في كابتشي موجود. يبقى اختصار بقى عندي 4 فنتريكلز موجودين. اللي يهمني ان جوه البرين ستيم في فنتريكل بطلق عليه كلمه فورث فنتريكل، يعني فنتريكل رقم 4. ولو انا كنت جاي ابص على اللقطه دي مره ثانيه، ادي الممبرين ده مش جواه كافيتي، جواه قناه. البولز دي فعلا تبع الفنتريكل. المظله فيها جزئين تبع الفنتريكل وجزء تاني جواه قناه. وده بقى اللي يهمني. يبقى المظله بتاعتي مقسومه لجزئين، جزء فتح في الفنتريكل وجزء جواه كويس كناري. دي لقطه للبرين نفسه، وبوريكم ان جوه البرين في كافيتي موجود اسمها فنتريكل، وده كافيتي تاني موجود جوه الداينكيفالون، وده كافيتي تاني موجود جوه البرين ستيم، وبعد كده القناه اللي موجوده عندي. يبقى باختصار شديد جدا هتلاقوا عندكم في الكتاب ان المظله عباره عن جزئين، جزء هيظل عليه كلوز مظله وجزء تاني اوبن مظله. يعني ايه كلمه كلوز مظله؟ الحته التحتانيه بتاعت المظله. طب وسموها كلوز مظله ليه؟ لانها بتقفل على كمان اسمها سنترال كانال. طب والجزء اللي موجود فوق ده اسمه ايه؟ اسمه اوبن مظله. سموه اوبن مظله ليه؟ لان فتح في فنتريكل اسمه فورث فنتريكل. يبقى واحد بيسأل ما هي أجزاء المظلة الأوبلونجاتا؟ يبقى المظلة الأوبلونجاتا بقسمها لجزئين، جزء بيحاول السنترال كانال اسمه كلوز مظلة، وجزء تاني فاتح في الفنتريكل اسمه فورث فنتريكل. ولسه هناخد موضوع الفورث فنتريكل ده محاضرة كاملة، يعني موضوع مهم جدا، يعني مش موضوع كده اسيرينياس وخلاص. دي لقطة للبوستيريور سيرفيس بالبرين ستيم. ودي اللقطة اللي دايما هستخدمها على البوستيريور سيرفيس بتاع البرين ستيم. انا قلت لكم ان احنا عندنا سيرفيس موجود من قدام اسمه انترولاترال سيرفيس، وفي سيرفيس موجود من ورا بقى. السيرفيس اللي موجود عندي من ورا لغاية النقط اللي انتوا شايفينها دي المظلة الأوبلونجاتا. وبعدين الحتة اللي موجودة فوق دي البولز، والحته اللي موجوده فوق خالص دي الممبرين. يبقى دي رسمه يدويه للبرين ستيم متقسم ل3 اجزاء ممبرين بونز للأرض. تعالى بقى ناخد مع بعضينا الجزء ده اللي تبع المظله والممبرين. زي ما انا قلت قدام كان عندي 3 اليفيشن و3 ديبريشن. من ورا هلاقي برضك عندي 6 حاجات، 3 و3، يعني كلهم بالثلاثات. يعني الثلاثه اللي موجودين عندي تحت اساميهم جراسين وكونيت وتشوبركلام سناريا. يبقى عندي هنا جراسين وكونيت، تالت حاجه مش ظاهره في الصوره اسمها تشوبركلام سناريا. طب واحده واحده. اول حاجه عندي في جراسين تراكت. كلمه تراكت مفهومه، مجموعه من الاكسونز جوه السيناس. كلمه جراسين تراكت، كلمة جراسين جاية من الرشاقة. احنا خدنا السنة اللي فاتت في اللغة الجراسيلس ماسلز، الاسمها التاني كاستيلس فريجيتاتس ماسلز، يعني المصل بتاعت العرفية. يبقى باختصار العضلة اسمها جراسيلس أو جراسيلس. ايه جراسيلس دي؟ سموها كده ليه؟ لأنها مثلثة الشكل، كانت تخينة من فوق وبقت رفيعة من تحت، فبقت الرشاقة رفيعة. يبقى عندنا يطلق على كلمة ايه؟ جراسيلس. فأنا عندي هنا جراسين تراك. ايه الجراسين تراك حتى فيها حرف ال؟ دي جايبة سنسيشن من اللغة دي. الجراسين تراك بتنتهي بالتشوبركل، اسمه جراسين تشوبركل. وجراسين تشوبركل اوفرلاين نيوكليوس. النيوكليوس اسمها جراسين نيوكليوس، مجموعة من السيل باديز جوه السيناس. يبقى جنب الميد لاين عندي فيه جراسيل تراك تنتهي بجراسيل تشوبركل، والجراسيل تشوبركل ده اوفرلاين جراسيل نيوكليوس. لو انا ابتديت احدث نفسي شويه اللاترال الاقي في عندي حاجه اسمها كونيت تراك. كونيت كلمه كيون يعني ويتش، يعني وتد، يعني حاجه عامله زي الوتد الشكل كده برسمي يعني.
كونيت تراكت فيها حرف اليو، فهي جايبه سنسيشن من الابر ليب. يبقى بقى في عندي جراسيل وعندي كونيت. جراسيل جايبه سنسيشن من الابر ليب، وكونيت جايبه جراسيل جايبه سنسيشن من اللور ليب، وكونيت جايبه سنسيشن من الابر. الجراسيل تراكت بتنتهي بجراسيل تيوبركل وفعلاً جراسيل يوميز. كونيت تراكت بتنتهي بكونيت تيوبركل كويس اللي هي فعلاً كونيت يوميز. الجزء الثالث اسمه تيوبركلم سنيريا. تيوبركلم جاي من كلمة تيوبروستي بالظبط. تيوبركلم جاي من كلمة تيوبركل تيوبروستي يعني نتوء صغيرة. سنيريا يعني اللي هي السنجاب. حد فيكم شاف السنجاب قبل كده؟ شفتوه؟ ما شفتوش. ما عندكمش وقت بتذاكروا. مفيش حد فيكم راح جنينة الحيوانات ولا حاجة. مش موضوعنا. كويس؟ كلمة سنيريا يعني سنجاب أو رماج. يعني لما أقول كلمة رماج يبقى أوفرلاين نيوكليس. تيوبركلم سنيريا يعني النتوء الرماج أو النتوء السنجابي. وده اوفرلاين نيوكليس اسمها سباينال نيوكليس اوف ترايجينال نيرف. يبقى باختصار شديد جدا اللور هاف بقت ثلاثة اليفيشن اسمهم جراسيل كونيت تيوبركلم سنيريا. جراسيل كونيت تيوبركلم سنيريا. يبقى من قدام كان عندي 6 حاجات 3 و3 فاكرين ولا لا؟ بيراميد واولف وانفيريور سيرفيلار بلانكا و3 ديبريشن فاكرينهم؟ انتروميديان فيشر انترولاترال سيركس ومسترولاترال سيركس. طيب وعندنا هنا بقى من ورا اللور هاف في عندي 3 اليفيشن اسميهم جراسيل وكونيت وتيوبركلم سنيريا. جراسيل تراك بتنتهي بجراسيل تيوبركل. كونيت تراك بتنتهي بكونيت تيوبركل. والتيوبركلم سنيريا اوفرلاين بالسباينال نيوكليوس اوف ترايجينال نيرف. دي لقطة من لقطات الهيستولوجي بعد هنشوفها بعدين في الهيستولوجي ده. ادي اليفيشن 2 3 بس من ورا بقى. جراسيل تيوبركل جراسيل نيوكليوس كونيت تيوبركل كونيت نيوكليوس تيوبركلم سنيريوم اوفرلاين بالسباينال نيوكليوس اوف ترايجينال نيرف. دي لقطة من لقطات اللي هو الهيستولوجي. اما من قدام اللقطه دي كان فيها البيراميد بس واحدين وفين المؤلف وفين الانفيريور سيرفيلار بلانكا. دي لقطه من تحت. من تحت كانت البيراميد بس هي اللي ظهرت. لكن لو لقطنا خدنا سكشن من فوق هنلاقي البيراميد والمؤلف والانفيريور سيرفيلار. طيب نرجع لكلامنا. يبقى احنا كان عندنا 3 حاجات موجودين تحت عند الليفل بتاع الكلوز بالدرجه. و3 حاجات موجودين فوق عند الليفل بتاع الاوبن مدلع. ال3 حاجات اللي موجودين فوق عند الليفل بتاع الاوبن مدلع اقصد بيها يعني في الفورث فنتريكل الاقي في حاجه عامله زي حرف ال8 المقلوبه. شايفينها ولا لا؟ كويس. مفيش في اللغه الانجليزيه حاجه اسمها زي 8 فدايما يقولوا عليها في الانجليزي انفيرتد في شيب يعني عامله زي الفي شيب المقلوبه. لو احنا هنوصفها باللغه العربيه هو 8. ودي فاصلة 12 عن 10 عن 8. 12 10 8. 3 تراينجل فاسمهم تراينجل او تراينجول ما تفرقش. 12 يعني هايبوجلوسال يبقى ده اسمه هايبوجلوسال تراينجل. 10 فيجاس يبقى فيجاس تراينجل. 8 فيستيبيولار يبقى فيستيبيولار تراينجل. يبقى عندي في الابر هاف 12 10 8. 12 هايبوجلوسال تراينجل. 10 فيجاس تراينجل. 8 فيستيبيولار تراينجل. اللي عامله زي حرف الفي شيب المقلوبه دي اسمها انفيريور فوفيا. كلمه فوفيا يعني حته منخفضه زي ما خدنا في الهند اوف ذا فيما. فاكرين كان في ديبريشن كده كان اسمها فوفيا اللي ماسك فيه الليجامنت انتيريس. او في فوفيا سنتراليس الفوفيا اللي موجوده في الريتينا بتاعت العين اللي فيها الماكيولا الجليديه اللي هي النقطه الصفراء. هتعرضوها ان شاء الله باذن الله في الهيستولوجي واحتمال في الاناتومي. يبقى باختصار بقى في عندي حاجه منخفضه
عامله زي انفيرتد في شيب، فاصله 3 تراينجل على بعضيهم، هايبوجلوسال تراينجل عن فيجال تراينجل عن فيستيبولار تراينجل. يعني باختصار شديد جدا، طبعا اللي هو الهايبوجلوسال تراينجل ده اوفرلاين هايبوجلوسال نيوكليا، فيجال تراينجل اوفرلاين دورسال نيوكليس اوف فيجاس، واحده من النيوكليا اوف فيجاس، فيستيبولار تراينجل اوفرلاين الفيستيبولار نيوكليا. يعني باختصار شديد جدا لو انا جاي بذاكر، هو طبعا واحد من الاسئله الشهيره الاكسترنال فيتشرز اوف الضلمه، يبقى كل الكلام بتاع الاكسترنال فيتشر اوف الضلمه راجع ل 12 كلمه، يعني كل الوش اللي موجود في الكتاب كويس وفي اي كتاب هم 12 كلمه، كلهم 4 تلاتات، 6 من قدام و6 من ورا، كلهم بالتلاته، 3 اليفيشن و3 ديبريشن موجودين من قدام، ومن ورا 3 اليفيشن تحت و3 اليفيشن فوق، يبقى هم 12 كلمه. احفظهم كويس، كتبهم كده قدامي في نص ورقه ولا في ربع ورقه، ال 12 كلمه دول تبع الضلمه بلوكاتها، والف عليهم اجابه السؤال بتاعتي. ايه ال 12 كلمه اللي موجودين من قدام؟ عندي 3 اليفيشن اسمهم بيراميد واوليف وانفيريور سيركلر دارك، و3 ديبريشن انتروميديال فيشر، انترولاترال سيركس، بوسترولاترال سيركس. بس افتكر مع الانترولاترال سيركس والبوسترولاترال سيركس ان في لاست فور كرينيال نيرف 12 طالع من الانترولاترال سيركس، و9 و10 والكرينيال بتاع 11 طالع من البوسترولاترال سيركس. اقل واحد وراح مقسمهم لجزئين، اللور بارت والابر بارت. اللور بارت فيه 3 اليفيشن اسميهم جراسيل، كونيين، تيوبركلم، سناريا. جراسيل، كونيين، تيوبركلم، سناريا. الابر بارت افتكر ان في حته منخفضه عامله زي حرف البي شيب المقلوبه اللي اسمها انفيريور فوبيا، والانفيريور فوبيا دي فاصله لي 3 حاجات على بعضيهم، الهايبوجلوسال تراينجل عن الفيجال تراينجل عن الفيستيبولار تراينجل. يبقى اختصار المضلة اوبلونجاتا 12 كلمه، 6 من قدام و6 من ورا. ال6 من قدام 3 اليفيشن اسميهم بيراميد، اوليف، انفيريور سيركلر دارك. الثلاثه ديبريشن اللي موجودين انتروميديال فيشن، انترولاترال سيركس، بوسترولاترال سيركس. من ورا عندي 3 اليفيشن من تحت، 3 اليفيشن من فوق. 3 اليفيشن من تحت اسمهم جراسيل، كونيين، تيوبركلم، سناريا. الثلاثه اللي موجودين من فوق اسمهم هايبوجلوسال تراينجل، فيجال تراينجل، فيستيبولار تراينجل، فاصل ما بينهم ديبريشن اسمها انفيريور فوبيا. الحقيقه انا بجيب السكشن ده في الهيستولوجي، ده بردك واحد من سكاشن الهيستولوجي اللي احنا متعودين عليه، اللي انتوا لازم تتعودوا عليه مع الوقت. ادي الثلاثه اليفيشن اللي موجودين من قدام، ده اسمه بيراميد، والتاني اسمه اوليف، والتالت اسمه انفيريور سيركلر دارك. فاكرين بين البيراميد والاوليف كان في سيركس اسمه ايه؟ انترولاترال سيركس. ايه العصب اللي طالع ما بينهم؟ العصب رقم 12 اسمه هايبوجلوسال. طب بين الاوليف والانفيريور سيركلر دارك كان في سيركس اسمه ايه؟ بوسترولاترال سيركس. طالع منه 9 10 11 اكوردنج للليفل اكيد، يعني لو خدته فوق يبقى 9، نزلت تحت يبقى 10، نزلت تحت يبقى 11. فلما يجي واحد يشوف لي 10 يقول له فين 9 لو خدت السكشن بتاعك فوق، طب فين 11 لو خدت السكشن بتاعك فوق. لكن لو انا جيت من ورا فاكرين كان ايه؟ كان 12 10 8. 12 اللي هو الهايبوجلوسال تراينجل، 10 اللي هي الفيجال تراينجل، 8 الفيستيبولار تراينجل. 12 الاقي اوفرلاين النيوكليس رقم 12، يعني النيوكليس بتاعت 12 موجوده ورا والفايبرز بتاعتها تطلع من قدام، تطلع بين البيراميد والبوليف في الانترولاترال سيركس. 2 الاقي عندي الفيجال تراينجل تحتيه واحده من النيوكليات بتاع الفيجاس اسمها دورسال نيوكليس اوف فيجاس، وان كانت الفايبرز بتاعتها هتروح طالعه من قدام، هتطلع بين البوليف والانفيريور سيركلر دارك، بين اللي هو السيركس اللي اسمه بوسترولاترال سيركس. يبقى السكشن ده انا شخصيا بتعلم منه كراجل بتاع اناتومي ان الهيستولوجي والاناتومي بيكملوا مع بعضهم. وعشان كل واحد فينا يتخيل، واحد يقول لك الله يعني العصب طالع من قدام
والنيوكليس بتاعته موجوده من ورا، دي حقيقه فعلا. النيوكليس من ورا وعامله انيميشن على السيرفس من ورا، والفايبرز طالعه من قدام كويس وبين السيركايلا هي موجوده من قدام. يبقى دي لقطه وهتكمل السكشن ده في الاستولوجي، وللاسف هتحفظوها عن ظهر قاعده الارض ان شاء الله. اخر نقطه بنقفل بيها المحاضره بتاعت النهارده البلاد سبلاي بتاع ايه البلاد سبلاي بتاع البلاد الكلوكيتا؟ ان شورت بلاقي في عندي ارتري، واحنا خدنا الارتري ده اللي فاتت اسمه فيرتبرال ارتري. الفيرتبرال ارتري ده يمين وشمال المفروض انهم بيتحدوا مع بعضهم وبيعملوا لي ارتري اسمه باسلر ارتري، بس مش مهم ده بالنسبه لي. طلع اعلى نقطه من الفيرتبرال ارتري زي ما احنا خدنا المره اللي فاتت 2 ارتريز واتحدوا مع بعضهم، فاكرين عملوا ارتري اسمه ايه؟ anterior spinal artery. ومن أرض نقطة طلع 2 ارتريز وسميتهم ايه؟ posterior spinal arteries. أنا بقول هنا إن الانتيريور سيرفيس بتاع المظلة أو الانترولاترال سيرفيس بتاع المظلة سبلاي برانشز طالعة من الفرتبرا اللي هو ده، وطالعة من الانتيريور سباينال اللي هو ده. يبقى باختصار يبقى الانتيريور سيرفيس بتاع المظلة والبلاتم بتبقى سبلاي برانشز طالعة من الفرتبرا وطالعة من الانتيريور سباينال ارتري. طب البوستيريور سيرفيس البتاع اللي لونه اصفر ده اسمه سيريبيلم. السيريبيلم ده وصيله 3 ارتريز. ده مش موضوعنا طبعا دلوقتي، لكن يعني بسرعه كده ارتري بيغذي السوبيريور سيرفيس، بيتهيألي نسميه سوبيريور سيربيلم ارتري، واثنين ارتريز بيغذوا الانفيريور سيرفيس، واحد من قدام واحد من ورا. فبيتهيألي يبقى اساميهم احسن انتيريور انفيريور سيربيلم ارتري وبوستيريور انفيريور سيربيلم ارتري. يبقى السيربيلم اللي هو لونه اصفر دي 3 ارتريز، واحد بيغذي السوبيريور سيرفيس اسمه السوبيريور سيربيلم ارتري، واثنين بيغذوا الانفيريور سيرفيس اسمهم انتيريور انفيريور سيربيلم ارتري وبوستيريور انفيريور سيربيلم ارتري. انا يهمني التاني ده اللي هو ملون ده اللي ليه كورس تورشن ده اللي اسمه البوستيريور انفيريور سيربيلم ارتري، ده اللي بيغذي البوستيريور سيرفيس بتاع المظله وبيغذي برضك اللاترال سيرفيس. يبقى باختصار شديد دي رسمه سريعه يعني كلوكيه كده بتوريني كل واحد فيهم بيغذي ازاي. يبقى الفرتبرال ارتري والانتيريور سباينال ارتريز او ارتري بيغذي الانتيريور بارت، البوستيريور سيرفيس واللاترال بيتغذوا عن طريق البوستيريور انفيريور سيرفيس. نقابل مع بعضنا ان شاء الله زي ما هنتكلم.